how are you? Today, inshallah, we will start a new grammar. Inshallah, we will talk about if conditionals اللي هي الجمل الشرطية. if conditionals معناها الجمل الشرطية. أكيد أنت أخذتيها بسنوات سابقة، أخذتي نوعيها لما تيجي مثلا امك تحكي لك اذا نجحتي راح تحصلي على مثلا الشيء اللي بدك اياه، او اذا نجحتي حتحصلي على السياره، فربطت الحصول على السياره بانك انت تاخذي او انك تنجحي. فالجمل الشرطيه لا يتحقق جواب الشرط اللي هو النتيجه اللي انت بدك اياها الا بتحقيق فعل الشرط، الا بتحقيق فعل الشرط. يعني اول شغله بدك تعرفيها انه الاف كونديشنالز اللي هي الجمل الشرطيه اللي هي consists of if clause and main clause. أي جملة شرطية هي تتكون من شقين، أي جملة شرطية تتكون من شقين اللي هي أول شيء إحنا بنسميه الإف كلوز اللي هو فعل الشرط، إحنا بنسمي أول واحد الإف كلوز اللي هو فعل الشرط، والقسم الثاني أو the another content اللي هو الأخير أو الجزء الثاني إحنا بنسميه المين كلوز اللي هو جواب الشرط. برجع بعيد، الجمل أو الإف كونديشن اللي هي الجمل الشرطية it consists of if clause and main clause. الإف clause اللي هي start with if، دائما اسمه الإف clause إحنا بنسميه فعل الشرط وهو الذي يبدأ بإف، تمام؟ والمين كلوز او الجواب الشرط لا يحتوي على اف، تمام؟ اف بمعنى اذا، اف بمعنى اذا. طيب اول شغله عرفناها انه عندي شقين، تمام؟ اول شق اللي هي مين اف كلوز اللي هي ستارت with اف، and main كلوز اللي هو without اف. بديتي تنتبهي انه سواء كان فعل الشرط الذي يحتوي على اف او جواب الشرط الذي بدون اف هو يكون a complement sentence. complement sentence يكون جملة كاملة. كيف يعني جملة كاملة؟ It starts with subject, verb and object. سواء كان بالmain clause أو sorry the if clause or the main clause it's a complement sentence اللي هي subject, verb and object. تكون بتتكون من فعل وفاعل ومفعول به. زي ما نحن عارفين إنه if conditions we have four types. We have four types. أول واحد إحنا بنسميه zero type. ثاني واحد اللي هو الفيرست، السكند، وايش كمان؟ الثيرد. 0 1 2 3، تمام؟ هلا بكتاب الوزاره او بكتاب التوجيهي انت راح تاخذي الزيرو وال1 وال2 بالفيرست سمستر بالجزء او بالفصل الاول، وراح تاخذي الثيرد بالفصل الثاني، تمام؟ بس احنا راح نختصر الوقت. ليش اخلي لك جزء من اف كونديشنال للجزء الثاني او الفصل الثاني؟ احنا راح ناخذها بشكل كامل ومفصل. طيب زي ما حكيت لك احنا عندنا زيرو فيرست سكند حتاخذيها بالفيرست سمستر بالتوجيه ان شاء الله، وبالثيرد حتاخذيها بالسكند سمستر. طيب هون انا راح احكي لك ان جنرال، تمام؟ بشكل عام ايش كل وحده الفورم تبعها، لكن ان شاء الله راح نحكي زي ما انت شايفه عن كل وحده بالتفصيل وكيف تيجي بالوزاره. خلينا نبلش بالتايب زبر اللي هي اول وحده تايب زيرو. التايب زيرو اول وحده تتكون من اف، بعديها سبجكت، بعديها دائما مضارع سمبل بريزنت. يعني اف شو الفعل اللي بيجي معها؟ سمبل بريزنت. طب شو بيجي الجواب الشرط رح يجي معها؟ كمان سمبل بريزنت. يعني بدي اوصل لك اياه انه زيرو كونديشنال سواء مع اف او مع جواب الشرط اللي هو المين كلوز التنتين بيكون الفعل مضارع بسيط، التنتين بيكون مضارع بسيط. طب يا مس كيف بيجي سؤال الوزاره؟ سؤال الوزاره على الزيرو والفيرست والسكند correct the verb اللي هي صحح الفعل. بالزيرو والفيرست والسكند التنتين او الثلاثه هدول او الثري تايمز هدول بيكونوا correct the verb. شو يعني correct the verb؟ صحح الفعل. طيب يا مس ما هو انا هلا صار عندي 4 تايمز في هذا السؤال او سؤال الوزاره بيعتمد على المينينج اوف ذا سنتنس؟ بقول لك لا يعتمد على المينينج. طب كيف احله؟ بقول لك الوزاره بتجيب لك احد الشقين مليانين، يعني
يا اما بتجيب لك اف وفيربها الفيرب تبعها موجود، او بتحط لك هون الفراغ، او بتجيب لك هون الفراغ وبتحط لك هون مليان. فبالتالي صح يا مس عندنا احنا اف كلوز والمين كلوز، بس احد الشرطين بيكونوا مليانين من الوزاره، بالتالي انت بضل عليك انك تملي الشرط الثاني. طب شو بيصير عليكي؟ لازم تحفظي انه بالزيرو تايم هو اف سبجكت مع سمبل بريزنت، والمين كلوز كمان فيها سمبل بريزنت. طب يا مس دائما الاف تيجي في البدايه؟ بقول لك لا. إذا إجت if at the beginning of the sentence لازم أحط in the middle أو at the middle comma. إذا إجت if at the beginning of the sentence لازم أحط between the two content أو the two أو two section ممكن نسميها two sections لازم أحط comma. لكن طب يا مس فيني أعكس؟ طبعا يمكن البدء بجواب الشرط عندها تحذف الكوما، عندها تحذف الكوما. يعني فيني ابلش subject verb object بشيل الكوما وبحط اف في الوسط. يعني اللي بدي اوصل لك اياه انه اف ممكن تيجي في البدايه كفعل شرط، وممكن فعل الشرط اللي هو الذي يحتوي على اف ببلش بالنهايه. خلينا نحكي in general. حكينا انه الاف بيجي معها subject simple present simple present. التايب 1 في عندك الاف بيجي معها simple present، لكن بالمين كلوز بيجي well مع infinitive. بالمين كلوز في عندي well مع infinitive. تمام؟ نيجي على التايب 2 في عندك مع f verb 2 ومع المين كلوز would مع infinitive. يعني بالتايب 0 عندك simple present simple present، التايب 1 simple present بس بكملها بwell، التايب 2 ما بيختلف عن هدول verb 2 بس لازم احط would مع infinitive. طب يا مس هون كيف بميز؟ انا زي ما قلت لك رح ابلش فيها بالتفصيل، بس بحكي لك هدول in general. الزيرو simple present بsimple present، ال1 simple well، ال2 verb 2 لكن would مع infinitive. طب خلينا نبلش بالزيرو conditional اللي هو الصفري او النوع الصفري. ركزي معي بالفانكشن. الفانكشن اللي هو الوظيفه اللغويه. اذا الوزاره بدها تجيب لك على الاف كلوز فانكشن، بس بتجيب لك احتمال كبير اذا بدها تجيب لك على الزيرو تايب عشان تحكي عن حقيقه علميه. يعني اللي بدي اوصل لك اياها انه الزيرو كونديشنال وظيفته اللغويه هو التحدث عن شيء دائما صحيح، تمام؟ او في العموم هو صحيح. To talk about things أشياء that are generally true، هي في الأغلب أو 90% حالتها بتكون صحيحة، وهي تدل على fact. يعني إذا جبت لك الوزارة جملة شفتي إنه if وهي simple present وهي simple present، ففورا الفانكشن تبعها بيكون fact، أو تكتبي له generally true. It's up to you. فيك تكتبي وتريحي حالك تكتبي fact، وفيك تكتبي أو أشياء هي في الأغلب حقيقة أو بالأغلب صحيحة. عرفنا الزيرو كونديشنال إنه هي to talk about things that are generally true or fact. خلينا نيجي على الفورم تبعها. إحنا حكينا إنه الفورم تبع الزيرو كونديشنال ممكن اف تيجي في البداية، بعدين أكيد زي ما حكينا إنه دائما فعل الشرط أو جواب الشرط هو عبارة عن جملة كاملة. الكومبلمنت سنتنس أكيد رح يجي فاعل، ودائما مضارع بسيط. واحنا اصلا درسنا المضارع البسيط اللي هو اذا كان الفاعل singular if the verb او if the subject is singular اكيد راح اضيف للفعل as or yes. واذا كان if the subject is plural we put nothing to the verb. فبالتالي اول ما تقرري انه هاي الجمله هي عباره عن حقيقه علميه او حقيقه دائما صحيحه، تمام؟ ممكن انا بعرف اني if راح احط معها simple present، والسبجكت كمان اذا انتبهتي بالمين كلوز راح احط كمان simple present، تمام؟ فبدك تنتبهي اذا كان الفاعل مفرد راح احط as او yes، اذا كان الفاعل جمع راح احط without nothing يعني دون اضافه. انتبهي هون if في البدايه، it هي السبجكت، is اللي هي verb 1 صح؟ هي من عيلة be. if it's sunny إذا كانت مشمسة
فيها التصريف الاول to the beach. تمام؟ انتبهي كيف الوزاره بتجيب لك؟ اذا حطت لك هون دائما simple present تعرفي انه هون دائما simple present. شوفي اذا كان جواب الشرط، انتبهي جواب الشرط الذي لا يحتوي على F simple present فنضع مع F كمان simple present. كيف يا مس؟ تعالي هون. إذا انتبهتي لما حكينا عن الزيرو بالمين كلوز يلي لا يحتوي على F simple present zero type أو type 1 will second type would، يعني إذا وصلت لك إياه إنه النوع الوحيد يلي بيجي بجواب الشرط simple present هو type 0. النوع الوحيد يلي بيجي بجواب الشرط simple present هو type 0. يعني إذا الوزارة هيك عندنا فراغ وحطت لك انك تختاري عليه تكتبي هيك رح تجيب سؤال الوزاره. If it's sunny people often go to the beach. انا انتبهت انه بجواب الشرط في عندي simple present، تمام؟ لانه بجواب الشرط في simple present فورا بعرف انها هي zero type، فبعرف انه it تناسبه تمام؟ يعني حكينا عن الزيرو conditional، حكينا الزيرو conditional to talk about something generally true او fact، حكينا انه الفورم تبع simple present و simple present. فيني اكتب people often go to the beach، بشيل الكوما if it is sunny. إذا انتبهتي إني أنا لما حطيت جواب الشرط في البداية شلت الكوما وحطيت بدالها F. هيك خلصنا من الأفيرماتيف تبع الزيرو كونديشنال. خلينا نيجي على النيجاتيف. النيجاتيف اللي هو معناه النفي. طالما أنا قررت إنه بالسمبل بريزنت هون سمبل بريزنت وبالإف وبالميني كلوز كمان سمبل بريزنت، أكيد راح أنفي السمبل بريزنت بدونت أور دازنت. ففورا راح أحط F مع السبجكت بعديها don't أو doesn't. don't للبلورال و doesn't لمين؟ للسنجولر. بعدين أكيد الفعل اللي راح يكون infinitive، ولأنه if إجت في البداية أنا راح أحط كوما at the middle of the sentence. بعدين لأنه كمان بالشرط الثاني في عندي simple present أكيد راح أنفيك don't و doesn't مع infinitive. انتبهي. طب يا مس أنا لازم إذا طلب مني نفي أنفي الشقين بقول لك لا. كيف تيجي؟ You die if you فراغ not drink. هيك بيجي سؤال الوزارة. إذا كان النفي النات بشق المين كلوز بنفي المين كلوز. إذا كان النفي بشق الإف بنفي شق الإف. إذا كان النفي بالشقين يعني بالفراغين هون نت وهون نت أكيد بنفي الشقين. يعني يكون النفي حسب الفراغ. انتبهي إنه هون بلشت بالمين كلوز صح؟ هي السبجكت وداي تصريف أول. حط لي هون إف. الجواب اللي إياه نت درينك. طب أنا أول ما شفت إنه بجواب الشرط تصريف أول وهو اصلا حقيقه علميه بحكي لك اذا انت ما شربتي مي انت بتموتي، فهي حقيقه علميه، فبالتالي اف اكيد رح بدها سمبل بريزنت، بس لانه بدي اياها انفي له اياها يو بدها دونت، والدرينك ما بيصير عليها شيء. تمام؟ هيك خلصنا النفي وخلصنا الاثبات. باجي بحكي لك اذا كانت الجمله تحكي عن الشمس، عن القمر، عن البلانت، عن الرين المطر، عن الووتر، 0 سيلسيوس اللي هي درجة التجمد، 100 سيلسيوس اللي هي درجة الغليان. لما اجي احكي لك عن البيبي اي حقيقة. تمام؟ دائما بستخدم الزيرو
conditionals. انتبهوا. If the temperature هي F بلشت في البداية. The temperature اللي هي الحرارة وهنا السبجكت. ولأنه خلينا نقرأ الجملة. If the temperature goes around 0 Celsius, the water freezes. تمام؟ انتبهي إنه في عندي 0 سلسيوس وفي عندي الحرارة، فهي عبارة عن حقيقة علمية. ولأنه temperature مفرد أخذت السمبل بريزنت ES. ولأنه درجة التجمد لا إرادي إذا وصلت الحرارة لصفر سلسيوس أكيد المياه مالها راح تتجمد. ولأنه بلشت بإف حطيت كوما the water هي السبجكت freezes اللي هي التصريف الأول بإضافة S. تمام؟ خليني أحكي لك إحنا شو عملنا. إحنا حكينا اليوم عن قاعدة الإف كونديشنالز، حكينا إنه we have 4 types 0 1 2 3. بعدين حكيت لك إنه حكينا in general إنه الزيرو simply present بسمبل present. حكينا إنه الزيرو 1 simple present لكن المين كلوز بيكون when. بعدين حكينا عن الزيرو أو التايب 2 بالإف معها simple verb 2 اللي هي تايب 2 بس في معها would مع infinitive. مو دائما بحط الاف في البدايه، ممكن استبدلهم، لكن انا اذا حطيت الاف في البدايه لازم احط كوما في الوسط. بعدين بلشنا بالديتيلز بالزيرو كونديشنالز. حكينا الفانكشن تبعها to talk about something true or fact. حكينا الفورم تبعه if مع simple present والثاني simple present. حكينا انا بستخدم الزيرو كونديشنال للتحدث عن حقيقه علميه، ودائما اذا كان جواب الشرط الذي لا يحتوي على اف معه simple present فهي حقيقه علميه يعني زيرو تايم. بعدين حكينا بالنيجاتيف لانه بالاف معها simple present وبالمين كلوز معها simple present التنتين بينفوا بالدونت والدازنت. بعدين حكينا اذا كانت الجمله تحتوي او تتحدث عن الشمس، القمر، النباتات، الحيوانات، البيبي، درجه التجمد، درجه الغليان، يعني اي شيء يونيك